السلام عليكم. فيديو جديد. في هاد la vidéo هادي بغيت نوريكم اخر ما دخل في البيجامه للمحل. دخل هاد ال caniche هادي طويلة، راه ماشي قصيرة، راه طويلة بالسروال. كاين هاد اللوين هذا، وكاين كذلك هاد اللوين هذا. دخل هاد الموديل هذا حتى هو دخل فيه هاد اللون. الموف ديالو زوين، راه زعما حقراه الكاميرا صراحة. ودخل هذا الموديل هذا، هذا ال rose هذا، جاباتور طويلة بالسروال، فيها هذا ال motif وراها كتلبس. دخلات في ال rose ودخلات في الباج. نفس داك هاد الثوب تاع هادي دخلات الطويلة ديالها في هاد الرشيمه، دخلات في جوج الالوان، دخلات في هذا الموف هذا ودخلات في ال rose ديالها. هي هذه هي رشمتها. غنحبس هنا، هذه السلعة اللي قديت نصور اليوم. كاينه حوايج اخرين، دخلات سلعه اخرى ما وصلتش انني نصورها اليوم. ان شاء الله في الفيديو المقبلة ان شاء الله باذن الله غادي.